علي بن موسى طوس صارت نصيبا، علي بن موسى طوس صارت نصيبا، غدا الدمع يا الله.
الصديق علي حسين الطالب قال الهادي والوادي تسمع برض مشهد ستود فهمني بضعة فرض مشهد ستود فهمني بضعة ينفس كربتي الليلة اجلي يسعى جهنم تمنى الموالي أن نطوسا قريبا تمنى الموالي أن نطوسا قريبا وكم ناح الشغوف على المولى الرؤوف على المولى الرؤوف وقبر ما شاء الله برض مشهد أنا ساكن تمنيت الليل نهار نوحي بقبر يا ريت أواسي الزهر لو بالحسر وين لعنتي يحسبوني طوس ما شنو تونها وين لعنتي يحسبوني طوس ما إليها فؤادي لا يخلي نحيبة إليها فؤادي لا يخلي نحيبا ولطمي بالكفوف على المولى الرؤوف على المولى الرؤوف وقبر بطوس يا لها من مصيبة وقبر بطوس
المنادي وين كان شيب لا أنا بس منادي برض مشهد أنا ساكن تمنيت إليها فؤادي لا يخلي نحيبة ولا اطمي بالكفوف على المولى الرحيم.